السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم جينا بمقطع جديد، بس هذا مقطع مختلف، يعني راح اشوفكم حسابي ب Blox Fruit، Roblox Blox Fruit. شوفوا ال bounty، ما شاء الله، يعني ما شاء. طبعا هذا خبيته عليكم، اسف. وراح اظل يعني دائما يعني ممكن استمر يعني بهاي اللعبة واظل اسوي لكم مقاطع. Yes، وما شاء الله يعني حسابي حلو، مطور اشياء، يعني جايب اسلوب الدم، جايب اسلوب good human، ال bounty 8.7 مليون. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر. شنو وشاحتيج جن بروك، ما شاء الله، يعني حساب قوي من الاخر، level max. يعني هو حساب خبيته عنكم الصراحة يعني. و bye، مع السلامة، راح استمر بيها. Bye bye.